صباح النور وصباح الخير، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير انتم كتشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله يا رب العالمين. كنبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. جيتكم فيديو جديد وطاقة جديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم هذا الفيديو هذا غنشارك معكم واحد الحاجة اللي كلشي كيعرفها الحمد لله، حنا المغاربة تبارك الله، المغربيات تبارك الله حادقات. غير المهم انني بغيت نشارك معكم الطريقة ديالي وصافي. اليوم بغيت نشارك معكم يا لاله ويا سيدي البطبوط والطريقة ديالي كيفاش كندير ليه انايا. المهم هانتوما كتشوفوا معايا كنغربل الدقيق اختي، الدقيق بغيت نهضر بالقاصعه ما عرفتش. المهم انا كنغربل الدقيق ديالي، انا تندير الفينو اكثر من ال force، ما كنقدش ناكل ال force بزاف كيضرني، ما شكيت عليكم. صافي انا تنغربل، عندي هاد اللعيبة هادي الصراحة عملية، ولكن شدها ليا السي ادم خسرها ليا. انا درت الخميره حنا عندنا دايرة بحال دوك اللعيبات ديال كيري ولكن مزيان صراحة، كتشديها كديري النص فيها ولا وحده كاملة صافي وكتحيديها، ماشي بحال ديك اللي عندنا حنا كبيرة كتبقاي تهزي منها. ولكن حتى حنا هذيك دابا مع الثلاجات تبارك الله ما بقاش كنخسر حتى حاجة. ايوا صافي هنايا كندير الميها ديالي، تنديرها تقريبا باردة ماشي تا دافيه، شوية باردة يعني ماشي سخونة ماشي هذا. المهم تنجمع العجينة ديالي غير بشوية، تبارك الله راه كلشي كيعرف يعجن. ايوا صافي البنات، المهم انا باغا ناخذ ديك الماكينة د العجينة، ولكن قلت اش غندير بها لعساكم. انا تنعجن جوج خبيزات، راجلي يعني تياكل غير البطبوط، عزيز عليه البطبوط، ولكن فاش كيكون هنا اغلبية تنشريو الخبز، لان ما تيبغيش يبغي ياكل الخبز يعني جديد يوميا، خصو يمشي يشري صافي. والبطبوط ملي كيكون كياكلو هذاك تنسخنو ليه تياكلو، يعني ما تنعجنش بزاف بزاف، ولكن فاش ما كيكونش كنعجن حيت انا ما تنقدش ناكل داك الخبز ديال الزنقة، وزيد على ذلك غالي غالي خوتي الخبز عندهم هنايا، ما شي داير شي 2 اورو الكيلو ولا ما شحال، كتاخدي خبيزه صغيرة ما هما ما عندهمش خبيزات دايرين، عندهم داك الخبز تيكون منفوخ، تيكون بحال الكره داير، كتاخدي نص كره ولا كره كاملة ب 3 اورو. 3 اورو كنجيب بها 3 الخناشي ديال الدقيقة، راه ما نعجن كنعجن شهر. ايوا صافي. المهم هانتوما كتشوفوا العجينة ديالي كنديرها انايا مرخوفه، تنبقى نزيد ليها الماء شوية بشوية حتى كترخف حتى كتولي هذا، وراه ماشي تنبقى ندلك بزاف صافي، غير كتجمع ليا العجينة ديال البنات صافي كنجمعها وصافي وكنغطيها ونخليها تخمر. ايوا المهم هادشي راه كلشي كيعرف تبارك الله يديرو. المهم انا غير جيت نشارك معكم الطريقة ديالي وصافي. ايوا هذا ما كان. ايوا واش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم وليداتكم ما عز عليكم؟ كلشي بخير؟ كي درتو مع هاد الصهودات اللي ما فهمنا والو في هاد الجو؟ الله يدير لنا شي تاول ديال الخير، والله ينزل رحمته علينا يا ربي، وينزل الرحمة في قلوب عباد الله، لان صراحة هادشي يعني ما جاناش عن فراغ، وانما الله يسمح لينا راه الانسان طغى بزاف، طغى لواحد الدرجة ما كتصورش، ولاو بزاف ديال الامور اللي هادشي اللي عطانا سيدي ربي راه قليل في حقنا صراحة الله. فاش غنقول لكم، الله يهدينا والله يهدي اي واحد، الله يهدينا والله ينزل رحمته علينا يا رب العالمين، والله يعطينا الشتا يا ربي، تعطينا الشتا ويا ربي تحيد علينا هاد الغمة وهاد الشيء اللي كيدور، لان حتى حاجة صراحة ما بقات كتعجب. ولكن كنتمناو حنا ديما الامل ديالنا في الله سبحانه وتعالى ديما كيكون كبير، وربي ما كيخيبناش، وربي راه تيعطينا غير الحاجة اللي مزيانه والحاجة اللي فيها الخير. ربما حتى هذا الشيء راه فيه خير لينا باش الانسان يراجع نفسه واحد شوية، يراجع كما كنقولوا الحسابات ديالو. ايوا وهذا ما كان، الله يلطف بينا والله يبدل الساعة بما احسن. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي وخواتاتي. ايوا المهم هانتوما العجينة ديالي انا غطيتها، فنيت في نفس القصعه اللي عجنت فيها. انا راه عندي القصعه، ايوا صحابوني ما حادقاش. هاد القصعه راه ما نعاودش لكم القصاع عندهم انا شحال دايرين. حنا عندنا داكشي رخيص ديال الطين في المغرب والله العظيم. حنايا راه هادشي عندنا هنايا ديال الطين، عندهم حتى هما تيخدموا بالطين بزاف. بحال دابا هاد القصعه انايا اللي عندي راه هما تيديروا فيها واحد النوع ديال الحوت بمطيشه وسباغيتي، راه يعني عندهم هما traditionnel اخرى تيديروها في القصاعي حتى هما ديال الطين. عندهم واحد اللعيبات بحال الطنجيه، عندهم واحد اللعيبات صغيورين عاوتاني بحال الجبابن، هما تيديروا فيهم واحد النوع ديال الموتزاريلا كيديروها في الفران كتذوب. عندهم داكشي صراحة ديال الطين حتى هما كيستعملوه بزاف، التقاليد ديالهم يعني القديمة. بحال حنا كنديروا الكسكسو في القصعه، هما تيديروا هاد السباغيتي كما قلت لكم، تيديروا الحوت مخلط فيه داك الكروفيت، المهم حوت مخلط كامل تيديروه بمطيشه حتى كيطيب صافي، وكيسلقوا les pâtes وكيزيدوهم على داك الحوت ومطيشه صافي تياكلوا، وكل واحد كيهز يدير في طبسيلو تياكلوا هما، يعني راكم عارفين كل واحد كياكل بوحدو. ايوا صافي خوتي، هانتوما كنكور بطيبيطات ديالي حتى ناكل الخبز بعدا كيفكرني في بلادي وعارفه شنو عاجنا فيه، ونقيقي وكل نهار نسخن وحيده ولا جوج ولا اللي انا كنبغي ندير الخبز في الفران البنات، ولكن عندي الفران تيبس ليا الخبز، ما عرفتش علاش. واحد الفران هنايا لا علاقة، بحال دابا الحلاوي وداكشي ماشي مشكل، ولكن الخبز درتو pas mal de fois تيخرج ليا يابس حالته ما فيه ما ومني كنبغي نسخنو ما كنلقاش كيفاش ندير نسخنو، يعني خاصني نشعل الفران كامل على خبزه. اما البطبوطه البنات كان ندير مقلة، عندي واحد المقله خاصة غير بالسخان ديال الخبز وداكشي صافي، كندير مقيله وتنسخن ليا البطبوطه ديالي ولا جوج ولا هذا اللي بغيت صافي، وكنسخنو تيجي زوين. دابا تشوفوا معايا ما تنديرش ليه انا شي طيبة كاملة، تندير غير واحد نص طيبة صافي. ايوا صافي نتوما كنتشوفوا معايا كنقرص البطبوط ديالي كما شفتوا معايا البنات. في الاول خمر ليا في القصعه، وفاش كنبدا نقطع فيها البنات ما تخويوهش من داك الهوا بزاف، بقاو تقرصوا دوك الكويرات، تقرصوهم غير بشوية وجمعوهم غير بشوية من التحت، فهمتوا؟ باش ما يخواش انا هكا كندير ليه باش مني كيطيب كيجي مفشفش. ناري على كلمة كديرها مفشفش، زعما تيجي تيتنفخ وداك الشيء فاش كيطيب، فهمتوا؟ كان تنقرصو غير بشوية، تندير دوك الكويرات تنجمعوهم من التحت ونحطوهم كما شفتوا معايا في الفيديو صافي. ومني كنسالي دوك الكويرات كنبدا نقرصهم صافي. هنايا انا غادي نغطيه بالمنيدلات، انا هادو المنيدلات عندي ديال الخبز، عندي هذيك المخططة وهذا الطريف ديال الثوب. ولكن مني كيكون عندي بحال هكا بزاف، دابا بحال دابا راه درت 8 صافي، زدت معاهم هاد الزويف هذا حتى هو راه عندي نقي. هاد الزيوفه كاملين تقريبا كنخليهم غير في الخبز، تنديرهم اما في الشبكة ديال الخبز ولا شي حاجة بحال هكا. ايوا صافي هذا مكان. مشيت نجيب، درت البطبوط ديالي خمر ليا بما جبت ادم من الروض. ها انتم المشاغب، قالك هو يسد الباب هو يحلو هو كلشي. ايوا صافي المهم جبتو وديتو للدار صافي ودخلتو، ما بغاش يدخل ليا، تصوروا غير كيخرج من الروض كيبغي يبقى يلعب في الزنقة، تيبغي قالك نمشي عاد يلعب في الجرده وداكشي، راه تنتحارب معاه حتى كندخلو. عاد باش كنمشي نكمل شغلي عاوتاني، الا كان عندي شي شغل ما نكمل، ما كانش عندي صافي كنمشي تنغسل ليه وتنلبس ليه البيجامه ديالو نحطو ينعس، وعاد كنمشي نعس حتى انا كنتكا ليا شي شوية. ها انتم كتشوفوا جلس ليا في باب الدار، لا حجيلي لا كلشي، شوفوا كيحيد السبرديله. قلت لي انا غنصورك باش يبقى شاهد عليك هذا الفيديو، يبقى شاهد عليك. ايوا صافي الغزالات ديالي، المهم كنتمنى ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم و les likes و les commentaires ديالكم. ايوا ما تغبروش عليا، راه وليتو كتغبروا عليا هاد الايامات، بانوا عندي بانوا عندي. شحال هادي ما شفتكم. ايوا هادشي اللي كاين، الله يوفق الجميع والله يستر الجميع. وهانتوما كتشوفوا الطيبات ديالي كيتنفخوا. المهم على قد الحال هذاك الشيء وصافي، راه ماشي اختكم شي professionnelle، ولكن كنتعلموا. راه قلت لكم انا في الفيديو اللي فات، حنا غير كنتعلموا في هذه الحياة حتى يديموا الامانة امانته. ايوا هذا ما كان. هذا راه كان نهار فاش درت لكم نيت ديك la tarte، درت حتى هذا، ولكن ما بغيتش ندير كلشي في فيديو واحد غادي يجي طويل. كنت درت داك la tarte اللي شاركت معكم الاخرى صافي، ودزت عجنت ليا البطبوط وطيبت ليا الغدا. ايوا صافي داكشي علاش الصباح كامل وانا راني غير كنصور غير في les vidéos. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات، كنتمنى ان شاء الله. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.